كل اليوم تخبل. لك تعال سقج، ايش دا يصير هناك؟ شو تسوون؟ وخوا منا. انت ايش دخلك وجه المربع؟ علم الوجه تشوب. تعال ولا كسر راسكم. اخ اخ كسروني. انت زين؟ يا زين، حتى مصاغيني طلعوها. كافي كلاوات، يلا قوم. من كلاوات اصطبر. ايه كلاب، متفقين بيناتكم؟ موبايلي موبايلي، ارجع يا عمي. لك اصعد عبول، خلينا نلحقهم. جينا بوقت جبار، الحقهم سوا، ماكو موبايل. انا فلتوا اليوم طيح حظهم. متاكد ماكو. فلفول هذا انت ما انتبهت شو وقت صعدت. منو فلفول؟ شو وقت صعدت؟ شنو جريدي؟ يعني بايكين موبايلك وانت حالي شوكت صعدت؟ الحقهم جبار، كافي الاخوة، يلا. يحكي الصوت نجيب جبار وامشي اسرع، كان قاعد على بيض. كبوا ما ناقصتي مواعظ منك دعبول، لو بيك خير ما كان جهال بالبوك. كرمنا بسكوتك. شو فاتوا بالفرع، الحقهم. شباب، هاي مو التوك توك صعدوا بيها؟ يلا خلينا ندعم البيت. تنجاهم شاهدين، واحد يسوق توك توك، وواحد خبي راسه مربع، وواحد بس نفخه. ولك منو راسه مربع؟ ادرس بالفلافل بس ترى ما نفوخ. حق هذا الولد وخذ اسمه. ولك طين وين الموبايل بكته؟ يا موبايل احكي لو طلع على ببطنك، ايش حطلع غير الغازات؟ اسمح لك انا لقيت غازات. اعو طيتها لابويا جوا. جيبين ابوك نسوي عشاء والله. ولكم شو تريدون ها؟ ابنك ما باق موبايل من دعبول نريده. ايوه هذا دعبول، ايش عنده من دعبل هنا؟ ولك تخليني اكسر راسك. عفوني يا شباب عفوني. يلا دعبول كل لك منتظر. لو ما فلفول هنا كان كسرت راسك. اسمعوا، ما عندكم شي يمنا. المنطقة كلها شافته، وهسه خابرت ولد عمي وجايين يدقوك. يرحم ابوك وامك، اخذ موبايل وما نريد مشاكل. ما طلع يمك ودوك كل شي ما عندي. هذا ابني واحد حيوان، قلت له الف مرة لا تاخذ شي مو مالتك، بس هو ما يسمع. المرة العدية، المرة الجاية الفاتحة. يلا شباب خلينا نروح. يلا خلاك الفلافل بطريقنا. انشب فلفول. Ona tut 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 ona tut.